على بالك راهي 24 ساعة، شحال ديت منها زاد؟ شوف، الصباح راك شربت قهوتك، والغداء تغديت، وذوك تروح تتعشى وترقد. هذه بالنسبة إليك مسلمات. وزيد هذا ولا بحال هذا، هذا ولا نتنفسوا به، بدليل كل واحد في جيبه كاين، صح ولا لا؟ بصح انا سالتك السؤال هذاك، شفت شحال شفتو من مرة هذا يا ودي بلا حساب السميات كاع، كم رايت، شحال شفتيه الان كم؟ الان سؤالي ايها العزيز، ايها المبارك، ايها الطيب، ايها الرجل المؤمن، كم قرأت من حزب في القرآن اليوم؟ في 24 ساعة من البارح لليوم شحال نحيت من وقتك وقاعد تقول سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة؟ كم؟ شحال؟ والأعمار عباك وسماها ربي كلا بل تحبون العاجلة. نسقسيوك انت وليد عريس، انت هنايا نسقسيوك. البارح بركة، البارح كان في عمرك 5 سنين كنت تلعب كل تاريخ شحال كي كنت مولا 5 سنين، اليوم عندك 75. كي تجي تحدثنا عليها تقول والله ماني شافي عليها، شفيت البابا الله يرحمه وشفيت لما الله يرحمها وكنا نسكنوا من هيه وكانت كذا، هذا واش تشوف؟